سلام عليكم حبيباتي، ديروا j'aime، ديروا اشتراك، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من عند اختكم درمولة. وكملوا الفيديو راح تستفادوا بزاف بزاف، وما تنساوش تخلوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو. طبعا لكل مهمومة وحزينة ادعوا حبيباتي، الدعاء يبدل القدر. ما تيأسيش وما تمليش وما تفشليش مهما طالت الاستجابة، ادعي، الدعاء يبدل الأقدار. ما تقوليش مستحيل تتحقق أمنيتي، تتحقق أمنيتك وتفرح اختي كيما اليوم. شوفوا حبيباتي المستمعات، ما تبطليش صلاتك حتى ولو ما حسيتيش بالخشوع، ما تبطليش صلاتك ولو حالتك راهي تمشي من السيء إلى الأسوأ، ما تبطليش صلاتك حتى ولو كل حاجة تمشي عكس ما بغيتي. ربي بعد عليك وحرمك من أشياء لحكمة حبيباتي، ويجي نهار وتعرفي علاه ربي بعدها عليك. ما تبطليش صلاتك حبيباتي، لخاطر حنا خلقنا ربي باش نعبدوه ونصلوا. الصلاة هي اللي تميزك على غيرك، الصلاة هي اللي تعلي مكانتك عند ربي. وصدقوني حبيباتي المستمعات، إذا ما حسيتيش بحلاوة الدنيا وانتي قريبة من الله، ما راحش تحسي بحلاوتها وانتي بعيدة على الله. صدقوني حبيباتي، كل ما تقربتي من ربي بحب وبصدق تحسي بسعادة وطمأنينة وراحة بال، وتحسي بقناعة وغنى. علموا أولادكم ثاني حب الله، وعلموهم يداووا روحهم بالأذكار والرقية، وتوبوا لربي حبيباتي، وشكيوا لربي سبحانه. أهدري في صلايتك مع ربي في كل شي سرا، ادعي الله، كل شي عند ربي قريب وماشي مستحيل. ربي يشتينا أكثر من أنفسنا، وديري في بالك مليح كامل يفارقوك ويبقى غير ربي سبحانه معاك. وعلموا أولادكم حبيباتي ما يخافوا حتى من أي حاجة، يخافوا من ربي، وقولي لهم باللي ربي معاكم أينما كنتم. وديري في بالك مليح باللي الهدف تاعنا الأول والأخير في هذه الحياة هو العمل والعبادة. وهنا حبيباتي الغاليات نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما عليا غير نقول لكم ما تنساوش تدعموني باللايك والتعليق إذا عجبكم الفيديو طبعا، وراكم تستفادوا وعجبتكم قناتي. واللي دخلت جديدة مرحبا بيك يا العزيزة، ومع السلامة، أختكم درموليتا.